أهلا بكم. كيفاش بنيت الالتزام في ال sport؟ ساعات واحد يقوم في النهار يبدا ما عينوش ياسر، ماهوش في mood باش يمشي يعمل sport ولا. OK، استجيب للشيء هذاك. ما وانا مستجيبة للشيء هذاك نوعد روحي اللي اليوم OK، اما غدوة لا، نتمتع بالنهار اللي ما عينيش، فما حتى مشكل. donc هاني جيت برنكت في ال gazon مرتاحة، قريت شني باش نقرا، ما عملتش sport OK، اما غدوة ما فيهوش كلام، غدوة ماهوش négociable. donc كي هذاك كيفاش بنيت الالتزام تاعي في ال sport. ما نلومش روحي، ما نتغشش على روحي، ما نبديش هكا نقول انا عمري ما نلتزم. لا لا لا، pas du tout. اليوم ميسالش، وغدوة نعاودو نبنيو من اول جديد ونعاودو نلتزم. voilà، bye bye، نهاركم زين.